في نهو زيد صاحب الدول. وفعل مدح ذم اسمين قد قرنا كنيم بئس الفتى ذو الحقد والدغل. فالفعل ما يلي قدم خبر فالفعل ما يلي قدم خبر فالفعل ما يليه قدم خبر يتلوه مخصوصه بالابتلاء يلي. وكان ترفعه ما قد كان مبتدأ اسما وتنسب ما قد كان بعد ولي. ومثلها دعاة ألهكت عملا كبات أسبه ذو الأموال في الخلل. أمسى وأزهى زل العبد منتسما وسار كرام الناس كالسفل. وأربع مثلها والنفي يلزمها وأربع مثلها والنفي يلزمها أو شبهه كالفتى في الدار لم يذل. وليس يبهه أنفك مجتهدا تالله تفتأ من شغلاه في ذكري تالله تفتأ من ذكراه في شغلي. ككان ما جاء في معنى مقاربة ككان أوشك أن يرتاب ذو الجدل. وما ولا لا تئن في النفي قد عملت كليس واطلب لها التفصيل لا تهل. وإن فعلا تفعل منعكسا وإن تفعل هذا الفعل منكسيا وإن تفعل هذا الفعل منعكسا كأنك قومك معروف في الجدل كأنك قومك معروفون في الجدل بالجدل. ليت لعلك أن الرب مرتهب لكن زيد ابن أمر غير مرتخل لكن زيد ابن أمر غير مرتخل. وخذ بكية أبواب النواسخ كان الثلاث وذاك الثلث وذاك الثلث لم يكل. فزن تنسب